اللهم لا تجعل الإسلام يدخل عليه من قبلنا، لا تجعل الإسلام يدخل عليه من قبلنا، إنك على ذلك قدير، إنك على ذلك قدير. أذقنا حلاوة الإيمان، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، اجعلنا نتخلق بخلق وأخلاق سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. اجعل لنا نصيبنا من وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بلغ بنا دينك، علمنا مرادك من كتابك، ارزقنا الأدب معك، وافتح لنا فتوح العارفين بك. بلغ اللهم بنا دينك.